جيل 2010 الفخمين، عندنا سؤال مرتب ومتكتك على اقترانات كثيرات الحدود. بيحكي لنا السؤال في عندنا هذا الاقتران اكس اس 2.5 على جذر الاكس زائد 3 اكس تربيع ناقص 4.5، وفي عندنا شرط ضايف على السؤال بحيث انه اكس لا تساوي صفر. الان اول شيء بتعمله انه بتيجي عينك على 2.5 وبتفرضه انه ليس كثير حدود، بس ما تستعجل، اصبر شوي. حاول انك تفك الجذر في البدايه، بيطلع معك الاقتران بهذا الشكل: اكس اس 2.5 على اكس اس نص، طبعا زائد 3 اكس تربيع ناقص 4.5. الان هون رتب امورك شوي. عند القسمه دائما نطرح الاسس. 2.5 ناقص نص بيطلع معنا الجواب اكس اس 2 زائد 3 اكس تربيع ناقص 4.5. صفى معي الاقتران بهذه الصوره. إذا الآن الاقتران الأسس اللي فيه كلها أعداد صحيحة وموجبة، ما عندنا فيها أي مشكلة، إذا يعتبر اقتران كثير حدود.